السلام عليكم أخواتي، أهلا بكم في قناتي كوشي هاجر. في هذا الفيديو راح نكمل عمل عروسة الباقة. بعد ما كنا نسجنا الرأس والشعر، الآن راح نسجو فستان الدمية. بالنسبة للفستان راح نحتاج اللون الأبيض، ونحتاج هذا اللون، لون البيج، هذا اللون، ونحتاج الأبيض والغوز. هذو الألوان اللي راح نحتاجوها في الفستان. الآن راح نوريكم كبداية نوريكم عمل الفستان باللون الأبيض. كما راكم تلاحظوا اللون الأبيض أنا نستعمل الجرزيان، هو السنجاب. الآن نجيب الخيط الأبيض ونلف حول الأصبع على شكل حلقة، نسج سلسلة غرزة الإكس. راح نسج 6 من غرزة الإكس، 1 2 3 4 5 6 بهذا الشكل. نسحب الخيط في الغرزة الإكس اللي عملناها في البداية، راح ندخل الكروشي ونسج غرزة الإكس. هذه بداية الحلقة الثانية. في الحلقة الثانية راح نسج في كل غرزة 2 من غرزة الإكس أو غرزة الحشو، يعني راح نسج هنا تزايد. في كل غرزة راح نعمل 2 بهذا الشكل حتى يصير عندي المجموع الكامل هو 12. راح نكمل نسج تزايد، راح نكررها 6 مرات على كامل الحلقة. بعد ما كملنا مسجنا 12 من غرزة إكس في الحلقة الثانية، عملنا تزايد. الآن ننتقل لحلقة 3، ننسج غرزة أولى من غرزة الإكس، نعين البداية. الآن هذه غرزة واحدة من غرزة الإكس، وننسج في الغرزة الموالية تزايد، غرزة واحدة من غرزة الإكس وتزايد. راح نكرر هذه الطريقة 6 مرات بهذا الشكل. راح يكون مجموع الحلقة هو 18 من غرزة الإكس. إذا راح نكرر 1 2 1 2 على كامل الحلقة. الآن ننتقل الحلقة 4، ننسج غرزة الإكس. هذه الغرزة الأولى، من بعد ننسج تزايد بهذا الشكل. نكمل نسج 2 من غرزة الإكس عادي، 1 2 بهذا الشكل، وننسج تزايد 2 من غرزة الإكس تزايد. راح نكررها 6 مرات. 2 من غرزة الإكس ونعمل تزايد، 2 من غرزة الإكس وتزايد، غرزتين من غرزة الإكس، نعمل تزايد بهذا الشكل. آخر غرزة عندنا راح نسجوها غرزة واحدة من غرزة الإكس. مع البداية اللي عملناها راح يكونوا 2، إذا المجموع الكامل للحلقة هو 24 من غرزة الإكس. نرتفع الحلقة 5، وراح ننسج 3 من غرزة الإكس عادي، نعمل تزايد 3 من غرزة الإكس عادي،
وننسج تزايد في نفسها غرزتين من غرزة الإكس. إذا نكرر العملية هذه 6 مرات، وراح يكون المجموع الكامل للحلقة هو 30 من غرزة الإكس. هنا بعد ما خلصنا الحلقة 5 نلتقي الحلقة 6. ننسج غرزة البداية، هذه تعتبر غرزة واحدة. الآن ننسج غرزة 2 بهذا الشكل ونعمل تزايد. لاحظوا معي البنات، الآن ننسج 4 من غرزة الإكس عادي بهذا الشكل، وننسج تزايد. ننسج 4 من غرزة الإكس، وننسج تزايد. ننسج 4 من غرزة الإكس، ننسج تزايد. 4 من غرزة الإكس، ونعمل تزايد. ننسج 4 من غرزة الإكس، ننسجهم عادي. بهذا الشكل ونعمل تزايد. الآن بقاولنا هنا زوج غرز راح نكمل ننسجهم مع الغرز اللي عملناهم في 2 في البداية، راح يكونوا 4 بهذه الطريقة. لاحظتوا انه كررناها 6 مرات بهذا الشكل. الآن مجموع الحلقة الكامل لحلقة 6 هو 36 من غرزة الإكس. الآن ننتقل إلى الحلقة 7. الآن في البداية راح ننسج 5 من غرزة الإكس عادي. عندنا 1 2 3 4 5. الآن ننسج تزايد في الغرز الموالية. راح ننسج 5 من غرزة الإكس عادي. هذو 5 من غرز الإكس. من بعد في الغرزة الموالية نعمل تزايد. بهذه الطريقة راح نكررها 6 مرات، 5 من غرزة إكس وتزايد على كامل الحلقة، وراح يكون المجموع الكامل للحلقة هو 42 من غرزة الإكس. الآن ننتقل للحلقة 8 بعد ما نسجنا 7 وكان المجموع 42 من غرزة الإكس أو الحشو طبعا. الآن في الحلقة 8 راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، ونحافظ على نفس المجموع هو 42 من غرزة الإكس. الآن راح ننسجوا 42 من غرزة الإكس، ننسجوها عادي. بعد ما نسجت الحلقة 8 الآن نرتفع الحلقة 9. ننسج غرزة الإكس هنا غرزة البداية، نكمل ننسج 1 2 3. الآن راح تنسجي 3 من غرزة الإكس بهذا الشكل، والآن راح نعمل تزايد. في الغرز الموالية راح ننسج 6 من غرزة الإكس عادي. 3 4 5 6. لاحظوا معي هنا بعد ما ننسج 6 من غرزة الإكس ننسج هنا التزايد. ننسج 6 من غرزة الإكس عادي. وننسج تزايد بهذا الشكل. نكمل ننسج 6 من غرزة الإكس عادي.
وننسج تزايد. ستة من غرزة الإكس عادي، ونعمل تزايد أيضا. الآن ننسج 6 من غرزة الإكس، 3 4 5 6 بهذا الشكل. الآن ننسج تزايد. آخر 3 غرز راح ننسجهم عادي، 1 2 3. مع الثلاثة اللي عملناهم في البداية راح يكونوا 6 من غرزة الإكس. لاحظتوا معي أنه كررناها 6 مرات. الآن في الحلقة 9 المجموع اللي تحصلنا عنه هو 48 من غرزة الإكس. الآن نرتفع الحلقة 10 بالنسبة للحلقة 10 راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، ونحافظوا على نفس المجموع هو 48 من غرزة الإكس. هذه الحلقة 10 راح تنسجي فيها 48 من غرزة إكس عادي، وراح نرتفع من حلقة 10 حتى 13 نحافظوا على نفس المجموع هو 48. لاحظوا معي البنات هنا بعد ما ارتفعنا حتى الحلقة 13، الآن حلقة 14 هنا عينت البداية تاعي نسجت غرزة الإكس، راح ننسج فيها 7 من غرزة الإكس عادي. هنا 1 2 3 4 5 6 7 من غرزة الإكس. لاحظوا معي البنات هنا راني في تزايد، راح نعمل 2 من غرزة الإكس في نفس غرزة، يعني ننسج تزايد 7 من غرزة الإكس وتزايد. نكمل ننسج عادي 7 من غرزة الإكس، ننسج تزايد. راح نكرر هذه الطريقة 6 مرات، يعني ننسج 7 من غرزة الإكس وتزايد. بهذه الطريقة راح نكررها 6 مرات، راح يكون عندك المجموع الكامل للحلقة هو 54 من غرزة الإكس. بعد ما كنا خلصنا الحلقة 14، الآن نرتفع الحلقة 15. هنا عينت البداية نسجت غرزة الإكس، الآن راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، ونحافظوا على نفس المجموع هو 54 من غرزة الإكس. إذا راح نرتفع وننسج 54 من غرزة الإكس عادي في الحلقة 15، ونرتفع الحلقة 16 أيضا راح ننسجوا عادي بدون زيادة أو نقصان، وننسجوا 54 من غرزة إكس، يعني احنا نرتفعوا بحلقتين 15 و 16. هنا بعد ما ارتفعنا الحلقة 15 و 16 نسجناهم عادي وحافظنا على نفس المجموع هو 54 من غرزة الإكس. الآن ننتقل إلى حلقة 17، راح ننسج بهذه الطريقة. لاحظوا معي البنات هذه غرزة الإكس في البداية، راح ننسج بنصف سلسلة من الداخل، راح نخليه النصف الخارجي ننسجه غرزة الإكس. لاحظوا معي الطريقة، هنا نسجنا النصف ما أخذناش الغرزة كاملة، أخذنا النصف والنصف الخارجي خليناه ما نسجناش. بالنسبة للغرزة التالية لاحظوا معي هنا هذه الغرزة الكاملة راح نأخذ منها النصف فقط، ننسج غرزة الإكس بهذه الطريقة. إذا راح نأخذ النصف الداخلي وننسج غرزة الإكس عادي. لاحظوا معايا بالنسبة للنصف الخارجي راح يكون بهذا الشكل. نعتمد على هذه الطريقة على كامل الحلقة. راح ننسج 54 من غرزة الإكس عادي بنصف سلسلة من الداخل. هذا هو الشكل. بهذه الطريقة على كامل الحلقة 54 من غرزة الإكس. حلقة 17 بنصف سلسلة من الداخل خرجنا بهذا الشكل. الآن نرتفع للحلقة 18 وراح ننسج عادي غرزة الإكس بدون زيادة أو نقصان. هنا حنحافظوا على نفس المجموع هو 54 من غرزة الإكس. الآن راح ننسجه عادي بهذا الشكل بدون زيادة أو نقصان.
راح نسجه عادي على كامل الحلقة، والمجموع هو 54 من غرزة الإكس. لاحظوا معي البنات، هنا بعد ما خلصنا الحلقة 18 ونسجنا عادي بدون زيادة أو نقصان، ونحافظنا على نفس المجموع هو 54. الآن لاحظوا معايا السلاسل اللي خليناهم من الخارج، هذو راح نسجوا عليهم هذه الحاشية باللون الغوز بهذه الطريقة. هذا السطر اللي خليناه وخلفناه نصف السلسلة راح نسجي عليه غرزة الإكس. الآن تعملي سلسلة والخيط المتبقي راح نسجو عليه بهذا الشكل. الآن ننسج غرزة الإكس بهذا الشكل، ونعمل لفة حول الكروشيه في الغرزة الموالية، نسج بهذه الطريقة ونسحب الخيط في الغرزة الموالية، راح ننسج غرزة الإكس، من بعد نعمل في الغرزة الموالية منزلقة بهذا الشكل حتى تشكل عندي هذه القوسة. نكمل بنفس الطريقة، راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس ونعمل لفة في الغرزة الموالية، راح ننسج بهذا الشكل، من بعد في الغرزة الموالية ننسج غرزة الإكس عادي، الغرزة المقابلة نعمل منزلقة. راح نكرر هذه الطريقة على كامل الحلقة. بهذه الطريقة على كامل الحلقة. هنا كنا خلصنا عمل الحاشية باللون الغوز خرجتنا بهذا الشكل. هنا كنا خلصنا مبدئيا جزء من فستان عروسة الباقة. الآن البنات راح تجيبوا لون البيج، هذا اللون، وراح ننسجه بنفس الطريقة اللي عملناها في هذا الفستان، راح نسجوها بلون البيج، ولكن راح تختلف هنا في الحلقة. راح نوريكم طريقتها مبدئيا، من بعد راح تكملوا بنفس الحسابات اللي عملناهم في هذا الفستان. لاحظوا معايا الآن راح ننسج ستة من غرزة الإكس، ننسج ستة من غرزة الإكس عادي في الغرزة الأولى. راح نثبت البداية ونرتفع الحلقة 2. الآن في الحلقة الثانية راح ننسج فيها 12 من غرزة الإكس، يعني راح نعمل تزايد في كل حلقة، راح ننسج 2 2. نعمل تزايد هنا 7 8 9 10 11 12. ننسجنا 12 من غرزة الإكس. الآن نرتفع الحلقة 3، راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس وننسج تزايد، ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس ننسج تزايد. راح نكرر هذه الطريقة 6 مرات على كامل الحلقة، وراح يكون عندك المجموع الكامل هو 18 من غرزة الإكس، إذا راح نكررها 6 مرات.
بعد ما ارتفعنا الحلقة 3 ونسجنا 1 2 1 2 كان المجموع 18 من غرزة الإكس. الآن نلتقي الحلقة 14. لاحظوا معي الطريقة راح ننسجها. راح ننسج، مش راح نهز الغرزة كاملة، لا، هنهز النصف الداخلي فقط، والنصف الخارجي حخليه مش راح ننسجه. من بعد راح ننسج هذا الجزء. الآن بداية راح نكمل ننسج النصف فقط مش الغرزة الكاملة. الآن راح نعين البداية نتاعي، هذه في الحلقة 4. راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس، النصف الداخلي أيضا راح ننسج تزايد بهذا الشكل. الآن في الغرزة الموالية النصف الداخلي فقط راح ننسج 1، عفوا هنا 1، ومن بعد ننسج 2 من غرزة الإكس عادي هذا الشكل، وراح نعمل تزايد 1 2 في نفس الغرزة. لاحظوا معايا ننسج في النصف الداخلي فقط، بالنسبة النصف الخارجي من بعد راح ننسج هذا الجزء. نكمل نسج 2 من غرزة الإكس عادي، 1 2 بنصف الداخلي من الغرزة، ونسج تزايد. اثنان من غرزة الإكس، ونصف الداخل ننسج تزايد. غرزتان من غرزة الإكس عادي، 1 2 ننسج تزايد. غرزتان من غرزة الإكس ونسج تزايد. هذا الشكل. الآن بقيت لنا غرزة أخيرة حنسجها، غرزة واحدة مع غرزة البداية حيكونوا 2. إذا مجموع الحلقة هو 24 من غرزة الإكس، وكنا نسجنا النصف الداخلي فقط من الغرزة. أما بالنسبة للنصف الخارجي من بعد راح ننسجوه، راح يكون هذا الشكل. هنا راح ننسج هذه القاعدة، راح ننسجها في هذا النصف اللي تركناه ما سجناش. الآن نرتفع الحلقة 5، نكمل نسج عادي. راح نأخذ الغرزة الكاملة بهذا الشكل، نأخذ الغرزة الكاملة وننسج 3 من غرزة الإكس، 2 3 1 2 3 وننسج تزايد. ننسج 3 من غرزة الإكس، ننسج تزايد. حنكررها 6 مرات، وراح يكون عندك المجموع الكامل للحلقة هو 30 من غرزة الإكس. الآن بعد ما خلصنا الحلقة 5 كان المجموع هو 30 من غرزة إكس عفوا. الآن ننتقل إلى الحلقة 6. في الحلقة 6 راح ننسج 2 من غرزة الإكس عادي بهذا الشكل، ونعمل تزايد. نكمل ننسج 4 من غرزة الإكس عادي، ننسج تزايد 4 من غرزة الإكس عادي، ننسج تزايد. إذا بنفس الطريقة كررها 6 مرات على كامل الحلقة، راح يكون عندك المجموع الكامل الحلقة هو 36 من غرزة الإكس. هنا بعد ما كملنا سجنا حلقة 6 4 وتزايد. الآن بقيت لنا غرزتان راح نسجهم عادي، مع البداية راح يكونوا 4. الآن نرتفع
الحلقة 7. هنا راح ننسج 5 من غرزة الإكس عادي، وننسج تزايد. حنكرر هذه الطريقة 6 مرات. راح ننسج 5 من غرزة الإكس وتزايد على كامل الحلقة، وراح يكون عندك المجموع الكامل هو 42 من غرزة الإكس. الآن راح ننتقل للحلقة 8. راح ننسج عادي غرزة الإكس بدون زيادة أو نقصان، ونحافظ على نفس المجموع هو 42 من غرزة الإكس أو غرزة الحشو، طبعا نفس المعنى بهذا الشكل على كامل الحلقة. الآن نرتفع الحلقة 9 وراح ننسج 3 من غرزة الإكس عادي، ننسج تزايد، نكمل ننسج 6 من غرزة الإكس عادي، من غرزة الإكس عادي، وننسج تزايد. بهذه الطريقة راح نكررها 6 مرات على كامل الحلقة، راح يكون عندك المجموع الكامل هو 48 من غرزة الإكس. ما زلنا في الحلقة 9. احنا بعد نسجنا 6 من غرزة الإكس تزايد، بقي 3 غرز راح ننسجهم عادي، 1 2 3 مع الغرز اللي في البداية. راح يكون عندنا المجموع 6، إذا مجموع الحلقة هو 48 من غرزة الإكس. نرتفع الحلقة 10. الآن في الحلقة 10 راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، ونحافظ على نفس المجموع هو 48 من غرزة الإكس، ونرتفع ب4 حلقات، نرتفع 10 و11 و12 و13. الآن بعد ما ارتفعنا ب4 حلقات من حلقة 10 حتى 13، الآن حلقة 14 ننسج 7 من غرزة الإكس عادي، ننسج تزايد. إذا حنكرر هذه الطريقة 6 مرات على كامل الحلقة، 7 من غرزة الإكس وتزايد، راح يكون المجموع الكامل هو 54 من غرزة الإكس على كامل الحلقة. الآن حنرتفع الحلقة 15 وننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، ونحافظ على نفس المجموع هو 54 من غرزة الإكس. إذا راح ننتقل ونرتفع إلى 4 حلقات، 15 و16 و17 و18، ونحافظ على نفس المجموع هو 54 من غرزة الإكس. احنا كنا خلصنا جزء من الفستان باللون الباج. كنت بعد ما وصلت الحلقة 18 نسجت العدد عادي. خليت هذا الخيط من بعد راح نحتاجه نخيط به. الآن لاحظوا معي نسجنا جزئين بنفس الشكل بنفس الطريقة اللي عملناها، ما عدا الاختلاف في البداية. الآن راح ننسج هذا الجزء اللي خليناه بنصف سلسلة. هنا في البداية هنأخذ نصف السلسلة وندخل خيط بهذا الشكل، نعمل سلسلة. الآن تعملي لفة وننسج غرزة بنصف عمود بهذا الشكل. الغرزة الموالية راح ننسج غرزة بنصف عمود، راح نكررها مرتين، راح ننسج تزايد في نفس الوقت راح ننسج على هذا الخيط المتبقي بهذا الشكل. الآن في الغرزة الموالية بلفة ننسج غرزة واحدة من غرزة نصف عمود بهذا الشكل. في الغرزة المقابلة ننسج تزايد بغرزة نصف عمود، 1 2 في نفس الغرزة. حنكرر الطريقة هذه 9 مرات على كامل الحلقة. راح يكون عندك المجموع الكامل هو 27 من غرزة بنصف عمود. إذا نكمل عملها غرزة غرزة، مرة ننسجها غرزة بنصف عمود ومرة تزايد، 1 في نفسها 2.
2 بهذا الشكل. راح نكمل باقي الحلقة. الآن بعد ما كنا نسجنا 27 من غرزة بنصف عمود، وكل سجناها 1 2 1 2، كررناها 9 مرات. الآن حنغلق بمنزلقة ونعمل سلسلة. الآن نعمل لفة حول الكروشيه وننسج غرزة بنصف عمود. عندنا 1 ننسج 2، راح ننسجهم عادي بهذا الشكل. الآن في الغرزة الموالية راح ننسج تزايد بنصف عمود. عندنا 1 في نفسها 2. إذا راح ننسج 2 بنصف عمود عادي، 1 2 بهذا الشكل. الآن 2 بنصف عمود عادي وننسج تزايد، 1 2. حنكرر هذه الطريقة 2 بنصف عمود عادي و2 تزايد حتى يصير عندي المجموع الكامل الحلقة هو 36. هنا بعد ما ارتفعنا الحلقة الثانية ونسجنا فيها 36 بغرزة نصف عمود. الآن حنغلق بمنزلقة بهذا الشكل، ننسج سلسلة، وراح ننسج غرزة نصف عمود عادي بدون زيادة أو نقصان، يعني حننسجهم غرزة غرزة ونحافظ على نفس المجموع هو 36 من غرزة الإكس. يعني راح نرتفع الحلقة 3 وحلقة 4. احنا كنا خلصنا عمل هذه القاعدة وارتفعنا ب4 حلقات. كانت النسج كان مختلف، حتى الغرزتين 3 و4 بنفس الحلقة 36 من غرزة بنصف عمود. الآن البنات هنا كنا عملنا جزئين من الفستان، بقيت الأجزاء بالنسبة للدمية حنعملوها في فيديو قادم بإذن الله. انتظروني البنات، راح ننزل بقية أجزاء دمية عروسة الباقة بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.